Alors كيفاش نقدروا نجاوبوا لهاد l'exercice. Donc كيقول لي en utilisant les potentiels électrochimiques. Donc هنايا les potentiels électrochimiques ماشي les potentiels chimiques et les potentiels électrochimiques. Exprimer les potentiels du couple redox suivant. Alors le petit a عطيني SN4 plus SN2 plus. Alors بالنسبة لهاد الكوبل ريدوكس هذا دونك كاين SN4 plus SN2 plus و في لو بوتي بي MnO4 moins Mn2 plus. Donc نبداو بلو بروميي كوبل ريدوكس. دونك في هاد الكوبل هذا دونك كنقدروا بطبيعة الحال نديرو لا رياكسيون d'oxydo réduction. Donc عندي هنايا SN4 plus 2 électrons كتعطيني SN2 plus. وكما كنعرفو اون جينيرال كيكون عندي البوتونسيال ديال هاد الكوبل يعني اللي كنرمز ليه ب او. البوتونسيال ديال هاد الكوبل SN4 plus SN2 plus كيساوي البوتونسيال ستاندار plus RT sur INF ln ديال l'activité ديال لوكس على l'activité ديال الغاد. هنايا لوكس هو SN4 plus والغاد هو SN2 plus. وبالنسبة للبوتنسيال ستاندار E0 هو كيساوي موان لا سوم ديال نو اي مو اي لو تو ديفيزي بار ان اف. في البسط ديالي عندي موان لا سوم ديال نو اي مو اي وعندي في المقام ان اف لو نومبر ديليكترون échangés فوا اف. الوغ دونك الا بغيت نخدم بهذا الا بغيت نخدم بلي بوتونسيال الكتروشيميك دونك عندي هنايا سولون دونك باش نخدم بلي بوتونسيال الكتروشيميك كنشوف ليكواسيون اللي عندي SN4 plus 2 électrons كتعطيني SN2 plus. الا بغيت نخدم بلي بوتونسيال الكتروشيميك دونك كندير لو بوتونسيال كنشوف لا بارتي ديال لا رياكسيون كنشوف لا بارتي اللي كاينه على هذا لا غوش ديال لا رياكسيون والبارتي اللي كاينه على اليمين ديال لا رياكسيون. دونك كندير ليغاليتي بيناتهم. دونك عندي لو بوتونسيال الكتروشيميك ديال SN4 plus 2 فوا البوتونسيال الكتروشيميك ديال الالكترون كيساوي دونك هنايا 2 يعني الكوفيسيون ديال الالكترون هنايا عندي 2 الكترون يعني هنايا كيتضرب البوتنسيال ديال الالكترون كيتضرب في جوج. دونك كندير ايكال هادي ايكال هادي هي يعني جوج ديال الاسهم ديال ليكواسيون دونك كتساوي عندي البوتنسيال الكتروشيميك ديال SN2 plus. فوالا ابخي كنعوض بلي زيكسبرسيون يعني كيما عاطيني الكور. دونك البوتنسيال الكتروشيميك كيساوي البوتنسيال ستاندار بلس ار تي الين دونك لاكتيفيتي ديال SN4 بلس 4 يعني هنايا علاش درت بلس راجعه لا شارج اللي هي 4 بلس ديال SN4 بلس هداكشي علاش درت بلس 4. دونك مضروبه في اف يعني لا كونستانت اللي معروفه مضروبه في ديال لا سوليسيون يعني البوتنسيال ديال لا سوليسيون. عاد كندير موان. علاش عاوتاني درت موان حيت عندي الالكترون لا شارج ديالو هي موان زان. دونك كندير موان 2 فوا فوا اف فوا البوتنسيال ديال الالكترون هنايا في او يعني هو البوتنسيال ديال الالكترون ايكال. دونك هادشي اللي درت بالنسبه لابارتي اللي كاينه على اليسار غادي نديرو لابارتي اللي كاينه على اليمين اللي عندي فيها SN2 plus يعني البوتنسيال الكتروشيميك ديال SN2 plus شحال كيساوي البوتنسيال ستاندار ديال SN2 plus بلس RT الين ديال لاكتيفيتي ديال SN2 plus بطبيعة الحال بلس 2 فوا F فوا في ديال سوليسيون
في ديال السوليسيون هو البوتنسيال ديال لا سوليسيون. فوالا مزيان. دونك من بعد كنحاول نجمع لي بوتنسيال ستاندار ونديفيزيهم على إناف. كذلك لي تيرم اللي فيهم ار تي سور دو زيف كنحاول نجمعهم. دونك كتعطيني إلا درت هاد الشي هذا كتعطيني موان ميو زيرو ديال إس إن دو بلس موان ميو زيرو ديال إس إن كاتر بلس على دو زيف بلس ار تي سور دو زيف إلين ديال إس إن كاتر بلس على إس إن دو بلس. هادشي كاملو إيكال في أو يعني البوتنسيال ديال الإلكترون موان في ديال لا سوليسيون يعني البوتنسيال دو لا سوليسيون لو تو إيكال البوتنسيال ديال إس إن كاتر بلس على إس إن دو بلس. لا ميم شوز. دونك هذا هو البوتنسيال ديال الكوبل ريدوكس. هذا هو البوتنسيال ديال الكوبل ريدوكس. درت التعبير ديالو en utilisant les potentiels électrochimiques. بطبيعة الحال فاش كيهضر لي على لي بوتنسيال إلكتروشيميك كيدخلو لي بوتنسيال ديال لي فاز و البوتنسيال ديال الإلكترون. فوالا هذا هو الفرق ما بينه وما بين البوتنسيال العادي اللي كنخدمو به en général. La même chose pour la réaction ديال MnO4- plus 8H plus 5 électrons donne Mn2 plus 4H2O. La même chose غادي نخدم بلي بوتنسيال الكتروشيميك ليغاليتي ديالهم. دونك هنايا كتعطيني البوتنسيال ستاندار ديال MnO4- plus RT إلين MnO4- moins F fois phi de la solution, ça veut dire le potentiel de la solution, plus 8 RT ln H+, plus 8F fois phi de la solution, moins 5 fois F fois phi de l'électron. Tout ça égale mu0 de Mn2+, plus RT ln l'activité de Mn2+, plus 2 fois F fois phi de la solution, plus 4 fois mu0 de H2O. مزيان. De la même chose les potentiels standards كنحاول نجمع لي potentiels standards بوحدهم ونحاول نجمع لي بارتي اللي مرتبطين ب RT وفوالا وكندير ليغاليتي بيناتهم وكنحاول بطبيعة الحال دائما نعزل في ديال في إلكترون موان في ديال لا سوليسيون كنحاول نعزلو فواحد الطرف. فوالا كنتوصل بلي في E يعني le potentiel de l'électron moins phi de la solution est égal le potentiel ديال الكوبل ريدوكس Mn au 4 moins Mn de plus donc égal moins mu0 Sn de plus 4 mu0 H2O moins mu0 Sn pardon moins mu0 Mn au 4 moins le tout divisé par 5F. Donc tout ça plus RT sur 5F ln Mn au 4- fois H plus à la puissance 8, le tout divisé par Mn de plus.